أصدقائي كمان مرة كل عام وأنتم بألف خير. أصدقائي أنا وعدتكم من بعد ما رحنا للنجمة السورية سدرة دعبول إنه نروح لمنزل نجمتين. النجمتين وصلنا بيتهم، هم ملاك الطرايرة وحنان الطرايرة. اليوم رح نعمل مقابلة رائعة مع النجمة الرائعة والمتألقة حنان الطرايرة، خليكم معنا. عيد الأضحى هل علينا، رحنا وكبرنا وصلينا. كل عام وانت بخير. عيد الأضحى هل علينا، رحنا وكبرنا وصلينا، بدنا نلاقي هالأحباب، نفتح للمحبة بواب. الحمد لله منيحة. حنان كل عام وانت بألف خير. وانت بألف خير. حنان، كلمة لجمهورك. أول إشي بحب أقول لهم كل عام وأنتم بخير بمناسبة العيد السعيد، وأنا بحبكم كتير وإن شاء الله تتهنوا بالعيد. كلمة بمناسبة العيد لطاقم قناة كراميش. طبعا طاقم قناة كراميش عيلتي الثانية، بقول لهم كل عام وأنتم بخير. حنان حبيبتي، لمين حابة توجهي تحية، كلمة مباركة بمناسبة عيد الأضحى؟ طبعا بهني كل الشعب العربي وخاصة الشعب الأردني، بهني جلالة الملك عبد الله، وكمان بهنيكي طبعا بمناسبة العيد وكل أقاربي وعيلتي، وأنا بحبكم كتير. حنان، هلا كلمة لماما وبابا بالأخص. بعيد عليهم بقولهم كل عام وانتم بخير وأنا بحبكم كتير، ويسلموا على الأواعي الحلوة وكل شيء لهم طبعا لأنهم أعز إشي عندي. حنان، احنا هلا شفنا أول لبسة للعيد، في كمان لبسات؟ طبعا. احكي لنا طب شو ألوانهم وهيك؟ في لبسة لونها أسود أبيض، وفي لبسة لونها زهري وأبيض. كلمة لجمهورك. كل عام وانتم بخير وأنا بحبكم كتير، وضلكم تابعوا جديدي. حنان الطرايرة، النجمة المتألقة، احنا كتير كتير بنشكرك على استضافتك إلنا ببيتك الرائع. حبيبتي حنان، كلمة أخيرة شو حابة تحكي؟ بحبكم، بوجه تحية لكل جمهوري ولكل عائلتي ولكل أهلي، لكل أهلي وأقاربي ولماما وبابا وإخواني، بقول لهم أنا بحبكم كتير. مديرات صفحتك حابة توجهي له تحية على الهواء؟ طبعا بحب أوجه تحية كتير كبيرة لابتسام العنزي، شوق المطيري، وغيداء العامري، ولملاك أختي كمان، ونجلاء العفاس، وأنا بحبكم كتير. هدول حنان بيكونوا مديرات صفحتك، وإحنا بنوجه لهم تحية كتير كبيرة ونقول لهم عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. حنان حبيبتي، كل عام وأنت بألف خير. شكرا لك على الاستضافة الحلوة. عفوا. طيب حنان، شكرا لك. أصدقائي، نجم أو نجمة جديدة، بس استنونا شوي.